عليكم 7 اب. مقطعنا اليوم هو مقطع جدا اسطوري. اليوم راح نلعب Minecraft، اتوقع انها Minecraft، okay، paper Minecraft، اتوقع مكتوب paper، okay. طبعا هاي Minecraft بس على موقع، هذا الموقع جدا غريب، راح تنزل لكم منه وهيك العاب جدا غريبة من هذا الموقع. بسم الله الرحمن الرحيم، ما اطول عليكم، حط like واشترك بالقناة، فعل زر التنبيهات حتى يوصلك كل مقطع جديد اسطوري من اسطورة 7 ام. ال like جدا مهم والله، ال like جدا، واهم شيء الاشتراك، اريد اشتراكات هواي، اهم شيء الاشتراك، يعني ايش عندنا غير الاشتراك؟ okay، بسم الله الرحمن الرحيم. load game، wait، خل new game، يعني مثل ما تدرون ك Minecraft العاديه، survival، peaceful، creative، لا، راح نلعب survival اكيد. done. قاعد يحمل العالم، alright. شلون امشي؟ لا تقلب السهم، نعم، ما يمشي اصلا bro. مو اي W، زين دوس W، what the bro، I'm not. اخيرا، finally. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم، اول شيء نكسر شجر، يعني ك Minecraft المعتادة نسويها سلسلة شباب، والله والله والله، ايش فيكم؟ نسويها سلسلة ونلعبها كاملة، كسر، نسوي سلسلة يعني ونلعب هاي ونحاول نختمها. تخيلوا نروح لل end ب 2D، والله فكرا جدا اسطوري. والله تجيني وياكم الافكار شباب. what، صوت زومبي، صوت. what's up my bro؟ okay، نفع افتح. اللعبة صراحة جيدة تعتبر. ها boy، لازم اظل ضاغط، damn bro. alright، ايش بيك تبغى؟ هل اذا اوه خروف، اخيرا حصلنا. ما هاي شنو هاي؟ صار glitch. ها، okay. نعم، زين، حصلنا خروفين، قصدي صوفياتين. نسوي لنا crafting. شلون افكك العاد؟ شلون افكك bro؟ افكك الخشب قا بويا، شلون افكك الخشب؟ يعني هسه انا ب click يمين كنت قبل افكك الخشب، هسه شلون؟ I'm not gonna lie bro، space. صار له ساعة هنا كاتب لي وانا الحمار، I'm like والله ما ادري ايش بيه، صار لي ساعة وهو مكتوب هنا space، انا لين قريته ما انتبهت عليه شباب. I'm sorry، my bad، my bad، my bad. تريد اسوي crafting table مرة ثانية dummy؟ يعني نقدر والله ترى صراحة، تدرون الصراحة شباب، والله اللعبة جميلة يعني تعتبر. ال graphics شنو؟ نفس graphics Minecraft. زين، صار اروح انا، شنو هاي؟ تقول هذا الله اسبح منا اللي لقينا جزيرة جديدة. big what's up. يلا روح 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 روح، ما ناكل لحم خنزير. احنا جمعنا لنا شوية خشب. طبعا شباب، هسه راح ارجع لل Minecraft 2016، وهسه نسوي لنا crafting table، بعدين نسوي لنا نحط ال crafting table بالقاع هيك مثل ما تشوفون شباب، نحطها هيك، نحطها هيك شباب. بعدين شو تسوون شباب يا ابطال؟ يلا يا ابطال، تسوون pickaxe. طبعا هاي طريقة ال speed runners، بس ال speed runners يعرفوها. بعدين شو نسوي؟ نروح لنا يعني bro شوف، تعال تعال هش، من اقول لك سكتي، حظيرة مال الحيوانات وصوتك عالي تدق برا. ثلاثة، اخيرا انطاني ثلاثة بعدد حبات الرمل. طبعا مثل ما تشوفون شباب، قاعد نجمع لنا خشب. كتبوا لي بالتعليقات شو نسوي بالحلقة الجاية، احنا بدنا نسويه بالحلقة الجاية. yep شباب، لان صناعة الاعلام display bedrock، ما اشوف دي دي. شوف شوف شوف، speed runner هيك يحوصون، شايفه من يلعب Minecraft، ها هيك من يكسر، حتى من يكسر شو اسمه، من يكسر stone. وشوفوا ال pickaxe الخشب حرفيا بسرعة ال pickaxe ال diamond. شوف هيك سوى، هيك سوى. هدوا جماعة ال speed runners، خاصة ب Minecraft داش. axe، بعدين نسوي لنا axe، طبعا طريقه ال speed runners. بعدين راح نسوي اللي هو شنو شباب؟ اللي هو لا كذب، هاي بس ال noob. بعد شي axe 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 axe، هاي بس ال noob يسوون hoe. ذولي ال noob الاول، اول مرة يلعبون Minecraft غير هم بس اللي يسوون hoe. ما شايف لي بحياتي واحد يلعب Minecraft محترف مثلي. طبعا اكيد speed runner، نلعب speed runner. يلا هلا hardcore، ما اتوقع لو hardcore والله كان لعبت شرا لا اللعبة dummy. نروح لنا نسبح لنا هم، نشوف لنا جزيرة اخرى، بلكت نلقى لنا temple. شو كنت تلحقيني؟ بلكت نلقى لنا temple or some shit bro. ادري بكم نصكم يضوج لان احكي انجليزي، I'm sorry bro، my bad. شوف حتى مر من عنده ولا كانه انا اتدمج بيه. هاي speed runner يا اخي، ما ادري ايش فيه يا نهاية العالم. loading game chunk، please wait. I'm هلا رحنا ال biome جديد. فطر فطر، جيب الفطر، جيب الفطر، جيب الفطر، فطر فطر، جيب الفطر، جيب الفطر، جيب الفطر. صارت اغنية راب. سواء شباب نسوي caving؟ لا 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 لا، نريد نسويها سلسلة ونريد نحلل ام السلسلة. فشنو بالحلقة الجاية ان شاء الله احتمال نسوي caving او نسوي لنا البيت الخشبي مثل السلسلة. الله، والله العظيم ايام Minecraft القديمة. شوف هاي الشجرة قال يراد الاكل. والله نسيت الاكل تدري. تعال جئت والله جاء sheep. زين هنا الخروف ما يطلع لنا شو اسمه، ما يطلع لنا لحم، طلع لنا بس صوت. والله بس قلت اريد جعت، شوف جو الابقى طريقه مال ال noob، اي واحد يسوي هيك noob مثلي. لا شوف اعبر لا. والله عبالي bro، تدري لو، oh my God bro، تدري لو صار شيء؟ تعبت حيل على مود اجيب هذا الشيء. شوف، خلينا نسوي لنا caving بسيط، بس اريد لي فحم او لا، خلينا نسوي بالخشب احم. يعني مال caving مسوي بامه، حتى احط لك منها خشبايه. ها، على ما يستوي الاكل شوي هنا نفتر لنا بالكهف. ولا انا ما راح اسوي caving هسه، ان شاء الله بالحلقة الجاية راح اسوي caving ورحله كهفيه، استكشاف، zombies، niggas، نتعارك. هسه بس اريد تصير الدنيا ليل، لان حرفيا ما قاعد تصير الدنيا ليل هنا. هل الدنيا صبح هنا دائما؟ يعني ناكل ما يطلع صوت اكل. bro، شلون اكل شباب؟ ما يقبل ياكل. I'm not F ياكل، F ياكل. شباب، هسه غير صار ليل، انا يعني ننهي المقطع، نشوف لنا فد صرفه. يعني الصرفه مو اصرفكم شباب، تخس اخس. بس هي هي هي، هل اذا اطلع من هذا الموقع، حلوين، بعدين اطب له من جديد، هل يا ترى راح يظل حافظ لو مثلا ينسى قبل ارجع له باكر، او مثلا من الحلقة الجاية ينسى كل شيء؟ اكتبوا لي. لا كذب، والله ما تدرون نتهم iron. لا والله البيكاكسات هنا سريعه، بكل انواع البيكاكسات سريعه. كيف؟ let's go. والله لا عندي mini map كان سويت له checkpoint. bro stop. هذا ايش بيه هذا؟ damn. alright. اوه آه! لا تظل تلح، استوى قاعد تصيح. اوه بعدين صارت الدنيا ليل، اخيرا اخيرا صارت الدنيا ليل. والله انا قمت اقول يلا خلاص صارت الدنيا ليل. كنت قبل اكره الليل، هسه قمت اقول يا رب صارت الليل. يا اخي بس صار هواي والله طول، يلا صارت الدنيا ليل. المهم نسوي لنا سرير وننام، وبس خلينا نشوف هل يطلعوا لنا موبات لو لا. اتوقع شنو طابوق، اكو واحد يبني سرير من شنو على حجر قال. زين، هسه بس خلينا نتمشى لنا شوي نشوف هل اكو موبات. اذا اكو موبات، bro stop bro، مو مرة ثانية، ارحم جدك bro. اريد موبات، اريد وحش اتعارك وياه، اريد fights. حرفيا ما قاعد القى اي وحوش. ترى راح انام. okay، خلينا نشوف النوم، بس خلينا نشوف النوم هنا وانهي المقطع، لان ال creeper قبل طلع لي ال creeper قال لي يا ترى تشوف موبات. نوم، نمت. ها، what؟ bro، هذا جاني طيران، استوني بعدني بسم الله، هجم علي. شنو اي كنت ايت برو؟ بويا مو شو اسمه، ايش بيك انت؟ نمت واخيرا. what the fuck؟ كل ما اريد انام يجيني واحد. nah bro. شباب، هنا وصلت المقطع، لا تنسوا تحطوا like واشتركوا بالقناه وتفعلوا زر التنبيهات يوصلكم مقطع جديد. اسطورة اسطوره. تريدون جزء ثاني وراح يجي جزء ثاني، سلسلة ان شاء الله. okay، وصلوا هذا المقطع 30 like اذا تريدون هاي السلسلة تجي وبقوه، okay، لانها جدا اسطوريه. okay، مع السلامه. On that bit, bitch, that bitch. I'ma make that booty jiggle, listen, kick back, bitch. She gon' run my Dragon Balls that I make one bitch. Got it right, she don't want it to the young nigga dick. Ay, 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 ay. She on my leg, she wanna take seven dick. Body the body SMC, take a bitch, nigga. I love my because I got money. Damn, son, where'd you find this?